خطره واحدة سمينه بزاف، عيات دير ريجيم والو ما نقصتش مسكينه. راحت عند الطبيب، ماركا لها كاشيات وقال لها كل نهار تشربي زوج حبات. هي وصلت للدار مسكينه وزادت دخلت لها tellement مقلقة باش ترقاك، دمرتهم كاع. كي جا راجلها من الخدمة ولا: عايشه عايشه وين راكي؟ ها عايشه ها عايشه. قالت له: عمار راني حداك، راك غير بشوية تعفس عليا. خطراتني واحد كان يصلي ديما يطلب ربي يرزقه، يا ربي ترزقني، يا ربي يا ربي يا ربي. وقد ما فتح عليه ربي ولا غاية مريح، حب الصلاة. لقاوه الصغار قالوا له: عيب عليك، راه من يشوفوك في الجامع ملي راك غاية حب الصلاة. كلم ها انا صليت طلبت ربي عطاني، ها واحد ما يسمعش. خطرة واحد السيد مفريني شاف من الله جماعة تعاونوا عليه ضربوه. سيدي غدوة عرض صحابه بيتهم عنده، عبي يخلف الدار. خطرة واحد كسمو عمر، ايا عيطوا له صحابه في الليل ورا العيشه، قالوا له: روح جمع معانا توحشناك، تما تخرج ما دير والو، مالك معقد دير كيما هكا. هيا خرجوه، كمي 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 كمي، قالوا له ما تكميش، وقال لهم: لا خاطيني، عيطوا لي راني مريح معاك. حتموا عليه، اجبادي ولات في كارو، كارو ولا في كانو قلاوه. ايا طلقوه، تفركتوه، سلام صباح على خير. غدوه من ذاك لقاوه يادرى البارح كي رقد. اودي قال لهم: خلصت على بالك كي حطيت راسي حسيت عمر يطيح فيك، عمر عمر يطيح فيك، عمر عمر يطيح. خطرة دودة خارجة من الحمام تلاقات مع مرت القرلو، قلت لها مرت القرلو: يا درا كاش غاشي؟ قلت لها الدودة: غير سكتي، الغاشي دود. خطرة واحد السيد كي يطلع لفرنسا شوف القراية الله يجيب الخير، موش عارف حرف من فرنسية، البلايص موش عارف خشة. راح يتمشى نهار الاول تاعو مسكين، بعدا يتلاقى بمدامة جايبه كلب حاشاكم، هيا مريح ويصدم عليه داك الكلب ويعطيه مكاش لدروك فهم باش طيح الكلب، الكلب مات sur place. فوتوه la justice، ال juge ولا زعما داير له واحد يترجم، قال له، قال لك ال juge اهدر كي صرات، احكي لي كي صرات. قال له: monsieur le juge، moi assis، le chien assis، le chien regardé، moi aussi regardé، هاو le chien attaqué، moi regardé. ها الله ينعس الشيطان ال juge. خطرة حمارة أكرمكم الله قالت لأمها: ماما راني كبرت وراني حمارة. قالت لها: حيه ام هادي حيه، راك تخاي تخرجي طبيبة. في عرس دايرين ديجي، هيا جا واحد يبرح قال لهم: خاوتي chanson تاع جنات عريس وعروسة، وفي la piste عريس وعروسة، وما نقبل حتى واحدة ترقص. هيا داروا ال chanson، بدا عريس وعروسة يرقصوا، ناضت شيبانية غير من راسها خلطت ولات ترقص. حبسوا الديجي، قالوا لها: الحاجة واش هضرنا؟ قلنا غير عريس وعروسة. هيا قلت لهم انا هلا لا او نسيتوني. خاطر واحد السيد يكمي الزطلة في مقابرة النصارى، طاحت الحكومة، قالوا له: نوض شارك دير هنا؟ عاودي قال لهم: انا ميشيل راني خارج من القبر تاعي نستهوى، وهاو déjà راه محلول. او صاحبي خليتو صحاب الزطلة وتقلبوا في واحد ميت. خطرة واحد مريح مع حبيبته، قالت له: عمري بين سقسي. قال لها: وعيني يا سقسي. قالت له: ما معنى الحب؟ قال لها: الحب كيما السما في الليل والنجوم ضاويين. قالت لها: هي الصحة والزواج؟ قال لها: انا نحكي على النجوم وانت جبتي الغيام يجري. ها هذه الصوالح اللي ينشؤون. خطرة واحد السيد يسطل مريح حدا داره، فات عليه واحد ملتحي قال له: السلام عليكم. قال له: السلام ورحمة الله. قال له: أنت من أهل البيت؟ قال له: لا أنا من أهل قريش. خطرة الشيخ سقسى تلميذ قال له: كاين يوم من أيام الأسبوع يبدأ بالحرف الغين، تقولها لي نزيدك 4 نقاط في الفرد. مازال ما كمش 4 نقاط، قال له تلميذ: معلم معلم غدوة. خاطر واحد الطفل مقلي مريح دمه وقاعد يخمم، قلت واه ولدي راه كبر وراه في عينه الزواج وحشم باش يجبد لي. قلت له: ولدي مالك غايس؟ قال لا عندي problème ماما بنقول لك وني حشمه. قلت له: والله لا هدر تهدر. قال لها: ما نهار اللي كنتي انت صغيرة شكون كان يطيب لنا الفطور؟ قالت له: ها مرتك. خاطر. خطره واحد السيد قال واحد، قال له لا بغيت ربي يعلمني كي ندراكي البنات. عاودي قال له شوف شوف، tout simplement، قال له مادام تبغي تحكي معاهم حكي بالسياسه. قال لها هيا ça y est، هيا لقى شيره فايته، قال لها اختي ça va؟ قالت له الحمد لله. قال لها يا درجتي اوباما شا قال اليوم على الجزائر؟ كوريا الجنوبية مالها مع الشماليه؟ طرشها بالسياسة مسكينه. خطره واحد سيبو يشري ال pistache وما عرفش كيسموه، دخل عند مول الحانوت قال له السلام عليكم، عندك هذاك الكاوكاو اللي يضحكوا؟ خطرة الشيخ تاع l'anglais نوض واحد من هذوك التوالا كاع اللي ما يديروا والو، قال له she has اعطيها لي في جملة مفيدة. قال له طفل الشيخ هاد الدنيا صعبة، شي هاز اللحم وشي هاز الهم. خطرة واحد راح يخطب، يدخل عند السيد منا مجويهنا، اي قال له السلام عليكم الحاج، الا كتب الله تعالى بين تقدم وبين نكمل نصف الدين تاعي منا وبين نقدمك بين طلب يد بنتك. قال له مرحبا ولدي، بين سقسي ولدي. قال له واه شحال عندك ال niveau؟ قال له ال huitième. قال له هاكم كملت الغليزان، ها ما بقي لك والو. وخطرة تاني واحد السيد راح الراس العنصر، كي وصل علاه باش يشوف الا فطس ولا فيه الشعر. واحد السكيري تاب حفى عليها ربي راح يخطب واحدة بنت شريكة نيشان مريحة. بوي الشيرة قال لها شوف وليدي مرحبا بك وراني قابل ان شاء الله، مادام ربي تاب عليك راني قابل، انا عليا الدار. رد علي داك السكيري قال له ايا روحي والله لا مشات وانا عليا البيره والمداماتي. خطرة واحد السيد خارج من الخدمة قالوا له اجري اجري اجري، مرتك راهي تخونك وراهي طلعت مع واحد في الغابة، طلع صاروخ. ايا واحد الساعة كي رجع قالوا له يا درا شادرت ودي، قال لهم انتم والعرب شا تزيدوا فيها زوج شجرات رديتوهم غابة، اما تخافوش. خطرة واحد السيد تاني راح لل Arab Idol، راح يشارك في ال casting، ايا يغني يغني، كي كمل قالت له نجوى كرم، قالت له صوتك حلو من علمك تغني؟ قال لها امي. قالت لها عن جد امك؟ قال لها عن جد امك انت تاني في Arab Idol يطيحوها، عاودي خلطي فيا والله نجمل.